كل انواع الفتة طيبة، بس هيدي الفتة فتة الطاووق المشوي مع الخبز المحمص مع الحمص المشوي شيء كتير طيب، جربوها وادعوا لي. عم بقطع الخبز بالطول وعلى التحميص. من اللبن بدي كبايتين لبن، حص توم ناعم، رشة بهار ابيض، نص ملعقة ملح، ملعقة زيت زيتون، ملعقتين طحينة. حميت زيت الزيتون وعم بشوي الحمص المنقوع، عم ضيف عليه من بعد ما قلبته ملح وكمون. والطاووق شويته بالفرن وهلأ صار وقت السكب. عم بسكب الخبز المحمص، عم ضيف اللبن، كمان رشة بقدونس تعطيني لون وطعمة طيبة. وهيدا الطاووق ممكن تصغروا قطع أكتر. وهيدا الحمص المشوي، وأكيد بدي ضيف لها بعد لبن، وبدي كمل الزينة بالبقدونس الناعم برشة الرمان وكمان الخبز المحمص. وختامها مسك مع الزبدة والكاجو. شكرا على المتابعة.